صحيح. على ما جبت stand. هلا بنخبر. بدنا نشتغل هون بال living تا. إيه، حطينا لي كل شيء. إيه. ونسيم صوبن الطاولة ورتب الدنيا. ايه شفتي؟ ايه لكن شفت النظافة؟ دخل الوجه الحلو. Très bien. هلا بنحكي. يلا. لا حاسس انه مش très bien. لا بنحكي بنحكي. لا هلا بقول لك شو بس بس très bien à côté. في اغنية ام كلثوم شو حسيت؟ لا حسيت ان يعني كراحه وهو بيغني، ان هو مرتاح وهو بيغني. كان يمكن محتاج شوية في بعض النوتات ان هو يفتح اكتر، فتحه التم. لكن في الاجمالي عامة اغنية ام كلثوم كانت حلوة. الاغنية الثانية اولها كان صعب عشان الطبقة كان صعب كتير. طبعا كان عم بيفكر فيها كتير. في نص الاغنية طبعا كان هو مرتاح جدا، اخر حتة في الاغنية كان بدا ان هو طلع يعني جاب كل اللي عنده بصراحة. عجبتني جدا، وكانت كتير منيحة. الطقطق هاي كتير منيحة، ما في مشكلة ابدا. يلا طيب عن نسيم. نسيم امبارح كان خايف في الاغنيتين، كان خايف، كان متوتر يعني. قال الاولانية احسن من الثانية. ليك بدي خبرك شيء نسيم، ما بدي تخاف لو كنت على السقف. ذكرتني في حضرت اوبرا بفرنسا اسمها Il Trovatore de Verdi. في اريا بقلب ال Il Trovatore de Verdi بتغنيها هي ونايمه، وصعبة بشكل يعني، في نوتة بتكون تحت شوي بتصير النوتة فوق، وبدها تمسك تمها هي ونايمه. يا جبل ما بيهزك ريح، كنت فوق هيدا هز هديك هز هيدا هز، تنسى الدنيا كلها وبتغني. إذا نايمة c'est bon، بس إذا واقفة وشي عم بيهز وحاسة إنك رح تقعي يا لور، هن في sécurité، كل شيء مدروس، ما أكيد في sécurité أكيد. يحي 2 de 4 مدام، 2 de 4، 2 sur 4. في عندكم الكول هون؟ لا بالاوضه بدك تطلع، لانه ملطش كله. استاذ نسيم هنقول له ايه؟ قعد كان نفسه يحط دو ري مي، هاي الفا فا صول. نسيم عم بحكي فا majeur، فا majeur. اسمع السي، اذا عم بعطيها سي بيكار اما سي بيمول. سي بيمول. اذا اعطيتها سي بيكار غلط، بدي احط البيمول لانها هي من ال gamme. السي بيمول مش note sensible، تابعه لل هذا اللي بدي اوصلكم عليه. Voilà très bien. يلا اسمعوها. فا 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 majeur، فا majeur، بس ما هلا اسمعوها. Voilà 2 على 4. يلا 2 على 4. رافائيل ولا كلمة يا أمريك. احنا بادئين بايه؟ فا فا، نحن فا majeur، عليها سي بيمول على المفتاح. برجع بعيد. وال clé de sol لا 2 sur 4 ما بقى تحط. طيب على السي. حاضرين؟ لا يا مدام صراحة ما زبطت السي بيمول. ليه ما زبطت السي بيمول؟ أو أنا ما عرفتش. أنا استنشري بس توصل لهون. معك. على السي بس كده قوية. مش هي سي هون؟ بلا كيف تحط البيمول مدام؟ بتعملها ب ما معقول، لك touch، لك touch، هي touch. هيدي ارجع اعمل لي اياها هون، حط clé de sol وسي بيمول. يلا. لا لا سي ايه croche، croche، لانه يعني ربع ما في شيء ثاني يزوزيها. سول لا سي، سول لا سي، وبسكت. وهون السي كمان هون مغيرة. 1 2 3 سي لا سول. لا voilà زيادة واحدة. ها سي لا سول دو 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 موصولة بهاي ري دو لا فا، يعني رح أنا رح دقة، بس please طلعوا هون بالأول بعدين نطلع بالدفتر. مدام سؤال، هلا هودي الثلاثة الكروشات بيساووا قد ايه؟ بيعملوا one time. ثلاثة؟ الثلاثة يعني. ليه بقى؟ فا فا سول لا سي سي لا سول دو دو ري دو لا فا. ايه بس مدام سؤالي انه هي كروشات ايه نصاص يعني triolet بسموهم. الثلاثة بيعملوا un temps. condition بيساووا، بس ما بيصيروا triolet اذا ما حطيت الثلاثة. بس كيف بتعرفيهم؟ هلا عن جديد نسمعها ومنجرب نقول شوي، اذا لا بعيدة وثاني مرة بترجع. مستحيل. بس تعال قرب لعندي، انا بفسر لك، بس مهم عم تقدروا تقروا، عم تفهموا. انا بهمني تقروا، هلا بكملها كلها بس انتم تقروا.